قررتوا انكم حتعتنوا بشخصين لمدة نهار كامل، يوم كامل، وهن مش ولادكم، في حدا رح يشارككم التخت؟ هذه هي فكرة اليوم. أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على The Fatimas. بفيديو اليوم رح اعتني بطفلين ليوم كامل، ليوم حيكون مليء بكتير اشياء. كتير كتير حماسي هذا الفيديو. حبيت اعمله لانه حبيت شارككم بعض الاشياء اللي رح نعملها سوا، تجارب وهيك، ولحتى يضل ك mémoire. بتمنى انه يعجبكم الفيديو، وهلا خلينا نبلش فيه ويلا سوا. هلا حيبلش الفيديو بوداع تقوى. لا، ماني مرتبة. كنا عم نحضر movie. شوفوا المنظر هون. على فكرة دودو فردت الكيس تاع الالعاب وكل شيء تكركب، مع انه اليوم رتبنا. Okay، اول شيء هذا هو حال الغرفة. فهلا لانه دودو ما حتضبن لحالها، فانا رح امسك لها هذا الكيس وهي رح تزت الالعاب بقلبه، يعني مثل كانه basketball. دودو يلا زتي زتي حطي بالكيس، يلا فوتي بالكيس، برافو، يلا قصة. فما كانت تضبون، بس هلا صارت انه هي عم تتحمس انها تضبون. يلا شطورة. هلا بنخلص ضب وبنرجع لكم. الى لهم bye bye. شطورة ضبت الالعاب، ما هيك؟ وإذا شو بدها تضب كمان؟ هدول ال mini puzzles، شو اسمهم؟ Puzzles. Puzzles. يلا شطورة دودو، قولي أنا شطورة. أنا شطورة. دودو وين تياب سكوبيدو؟ بدنا نلبسه، لكن هون تياب سكوبيدو. يلا لبس سكوبيدو. يلا شطورة دودو تلبس سكوبيدو. شو اسمه؟ اسمه سكوبيدو با با با. با با. سكوبيدو. سكوبيدو. تلبسي سكوبيدو، برافو. يلا بعد ما لبسنا سكوبيدو وين بدك تحطي؟ فوق. ما حنحطه فوق مشان بكره نلعب فيه. وين بدك تحطي انتي؟ فوق. ما فينا نطلع لفوق. فينا. لا. فوق. برافو، زقفي لدودو. قاعد يعمل رقبته هيك. هلا شو بدنا نقرا؟ نقرا قصة. ال stories كلهم تاعون الأطفال طببتهم، ففي هيدا له علاقة بالأطفال منين اجوا هيك، هذا هو. فعم نشوف الصور، نشوف ال babies، الماما. كيف بيبي؟ وين؟ ايه؟ هو وين أنا؟ قعد بطن أمه، مثل جود كان بطن الماما، ليكي بطن الماما، بعدين بيصير baby. هيك فوت. ايه هيك، بعدين بيصير هون. انت زرع انت فوت بطن ماما هيك. انا كنت ببطن الماما وانت كمان. هيك انما هيك. ورجيني وين ال baby؟ وينه؟ هيك. يه ليكو baby، انت baby؟ انت صرتي كبيرة؟ لا انا بنوتة. انت بنوتة؟ هلا خليت دودو تنقي كتاب، ورجيني شو نقيتي؟ هيدا. برمي؟ اوه نقيت مثل ما العمامة بتحب. أمامي. مثل ما العمامة بتحب. أنا أفتحه. انت تفتحيه؟ إيه. يلا. ياي يه هون القمر، طلع على القمر. تشوفي قمر بالسما؟ إيه. ايه هوني قمر. بعد إيدك. تحمست، بعد ايدك تحمست. هدول. هدول طلعوا على القمر. لا أي قمر؟ ايه بتعرفي شو اسمه؟ طلعي فيني، اسمه نيل. اسمه نيل، قولي نيل. نيل. أرمسترونغ. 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 قولي لي شو اسمه هيدا؟ هذا قمر، هذا هو. قمر مثل هونيك؟ مثل عندك. هذا اسمه أرض. عن. نحن هون جوا جوا جوا، بس منا مبينين. نحن جوا. ايه جوا. وين المريخ؟ ورجيني أي، قولي لي أي مريخ. هذا منيش. برافو برافو. هذا منيش. مريخ. عندي. مريخ. شوفي هاد. ايه قعد على المريخ. هاد المريخ. ايه هيدا بتعرفي شو اسمه؟ اسمه عطارد. عطارد. برافو. بتعرفي هذا شو اسمه؟ اسمه فينوس. فينوس. برافو. يلا كفك كفك، برافو. هلا دورنا النجوم، هن مبينين بكل الأوضة بس على الكاميرا مش كتير مبين، بين القمر الكبير بس مبينين كلهم. راحوا النجمة، طفيهم، خلي النجمة، طفي الضوء. يلا دودو قولي لهم تصبحوا على خير. عم تاكلي؟ شو عم تاكلي؟ بيضة ولبنة؟ صحتين. عنا ضيف وعم يرسم ايده وكتير كتير شطور، ودودو كمان عم تمحي ايدها، وجود اخوها لدودو عنا اليوم شو عم يعمل؟ هيك جود مبسوط؟ يي يي جود نام. فهلا انا ودودو حنكفي الاشياء اللي رح نعملها، بس انا بلشت انعس كمان. يلا هلا عملنا الشعرات، وشو عم نلعب؟ شو بدك تلعبي؟ معجون. معجون. هلا نعمل فيهم اشكال. لا هيدي ما بنخلطها معها. قولي لي شو هيدا الشكل؟ دائرة. برافو. شو يعني دائرة؟ Circle. هيدي دائرة، circle. برافو. طيب يلا اعملي انتي دائرة، ورجيني اعملي دائرة انتي. خلي هيدول هون، حطيهم هون. يلا اعملي دائرة، حطيهم هون واعملي لي دائرة فيها. برافو. ورجينا الدائرة. شو يعني دائرة؟ Circle. Circle. برافو. اضحك. عم يضحك. شو يعني عم يضحك؟ وهيك اعملي مثله. صار sad face. Sad face. إذا عمل هيك صار angry، عصبي. يلا. يلا اعملي happy face. لا ما بنخلطهم. لا لا دودو دودو ما بنخلط معجون مع بعضه. هيدا غير، هيدا معه green، هيدا بدون green. دودو هيدا بقلبه green، ما فينا نخلطه مع هيدا. لا دودو شطورة، هلا ما بقى تخلطهم مع بعض، ما هيك؟ عرفت لانه هيدا شو بقلبه؟ هيدا شو لونه؟ شو؟ ما في نخلطهم، ما هيك؟ غدا صحتين دودو. تاكلي اندومي؟ طلعي فيني. هلا اجوا اهلها لدودو، ودودو طلع على البيت وانا بدي ضب ثيابي. دودو يلا قولي لنا bye. ما بدها تقول bye. دودو هديك كانت مع دودو يلا ما بدها تطلع على البيت، بدها تضل معي. وهي كانت نهاية الفيديو لليوم، بتمنى انه يكون عجبكم. تعلمت من خلاله انه انا لازم استغل لحظات السنجلة لل maximum، لانه بعدين حبطل فاضية لشي يمكن. وشوفكم ان شاء الله بفيديو جديد الاسبوع الجاي. سلام.